اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن شفائي ودوائي. فأنا العليلة وأنت المداوي، أنت ثقتي ورجائي، واجعل حسن ظني بك شفائي. اللهم احفظ علي عقلي وديني، وبك يا رب ثبت يقيني، وارزقني رزقا حلالا يكفيني، وابعد عني شر من يؤذيني، ولا تحوجني إلى طبيب يداويني. اللهم استرني فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الحال؟ أتمنى أن تكونوا بخير. في فيديو اليوم سأعطيكم تفوسيخة أو بخور ساهل، وكما نقول في المغرب دقة بطلة إن شاء الله. يزيل النحوسات، العكوسات، يزيل السحور طبعا. وأيضا البنات الغير متزوجات بسبب من الأسباب لا يعلمه إلا الله، سواء سحر أو عين أو حسد أو تابعة أو مس عاشق أو من عند الله عز وجل، فهذا التبخيرة سهلة وبسيطة جدا، فلن تكلفكم الكثير. فقط تحتاجوا إلى حشرة واحدة فقط. نعم، هي حشرة واحدة فقط. لكن قبل أن أعطيكم الوصفة المرجو منكم الاشتراك في القناة، تدعمونا بلايك، تتركوا تعليقاتكم أسفل الفيديو، استفساراتكم حول الوصفة، ولا تنسوا أن تدعمونا وتضغطوا على زر الجرس لتصلكم إشعارات القناة وكل ما هو جديد ومفيد بإذن الله الواحد الأحد. على بركة الله يا بنات، أولا كل عام وأنتم بخير وعواشركم مباركة. أتمنى أن يكون العيد عدى عليكم بخير وبأفضل ما يكون. بالنسبة للبنات أو حتى الرجال، يعني دائما الوصفات التي أطرحها لا تكون مقتصرة على البنات فقط، فهي للبنات وللرجال. أي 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 بنت أو شاب عنده عكس في العمل، في الوظيفة، في المال، قلة المال، محق في المال، عنده تعطيل في الزواج، تعطيل في أي شيء يضع فيه يده إلا ولا يحصل على ما يريده، دائما متأخر، ليس عنده قبول بين الناس، أموره متعسرة جدا. فما عليكم سوى أن تذهبوا عند بائع السمك أو تذهبون عند الصياد الذي يصطاد في البحر. بما أننا في فصل الصيف فأكيد الكثير مننا يذهبوا للبحر، فاغتنموا هذه الفرصة واذهبوا عند الصياد أو عند بائع الحوت إن لم تستطيعوا طبعا، وتطلبون منه أن يعطيكم أو يأتي لكم بالحشرة التي هي قملة البحر. لا تستغربوا منها، فسأضع لك صورتها أكيد طبعا في الفيديو حتى تتمكنوا من معرفتها. فهي صغيرة جدا، يعني ليست بالكبيرة، تكون مع الأسماك. هذه القملة يعني يستعملونها للزواج، يستعملونها لمن عنده الشقيقة أو الصداع في الرأس، يستعملونها للبخور، لإزالة السحر، لإزالة النحس، فهي رائعة جدا. فقط اطلبوا منه أن يأتيكم بواحدة، وإن كنتم إخوات يعني 3 أو 4 فليأتيكم ب4 مثلا، تمام، على حسب كم أنتم. طبعا عندما تأتون بها بعد أن تصلون العشاء وتعملون ما تريدون وخلاص انتهى الوقت وستذهبون للنوم، تأخذون مجمر و يعني يكون زاند، يعني مشتعل بشكل جيد جدا. طبعا تشيلون هدومكم كلها، فقط تلبسون بيجامة وتكون طويلة وليس فيها أي عقد. طبعا تزيلون أي شيء تلبسونه من ذهب أو فضة أو نحاس في عنقكم، في آذانكم، في شعركم حتى، يعني لا تكون عندكم أي عقدة نهائيا. وطبعا تكونين نظيفة، تمام، نظيفة. بعد ذلك تضعون المجمر بين رجليكم وتدللون البيجامة وترمون تلك القملة وسط المجمر وتركونها تركون فيه إلى أن تسمعون طرطقة واتركونها تطرطق بشكل جيد جدا جدا. بعدها اذهبوا مباشرة إلى سريركم.
وإن شاء الله إن شاء الله ستقولون مع السلامة للهم والعكس والسحر والتابعة، وستقولون مرحبا للعرسان، مرحبا للزواج، مرحبا للفرحة، مرحبا للوظيفة، مرحبا للمال، وسترون حياة جديدة بإذن الله الواحد الأحد. فقط توكلوا على الله وتكون نيتكم سابقة لكل هذه الأعمال، فإنما الأعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. وإن شاء الله سترون عجب العجاب بفضل هذه الحشرة الصغيرة. لا تنسوني من دعائكم، فقط أتمنى منكم الدعاء. هذا كل شيء لليوم. إن أعجبكم الفيديو كالعادة لا تنسون تعملوا شير وتنشروا الخير بين الناس، فالدال على الخير كفاعله. ولا تنسوني من دعائكم. دمتم لي بألف صحة وخير وسلامة. ألقاكم بفيديو قادم إن شاء الله مع موضوع جديد، فكرة جديدة وسعادة جديدة. أحبكم في الله، إلى الملتقى. السلام عليكم.